بسم الله الرحمن الرحيم. الدعاء وقت المطر مستجاب بإذن الله رب العالمين. فندعو الله عز وجل لكل مريض الشفاء. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلى الله عليه وسلم ومصطفاه. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في كل وقت وحين. اللهم اغفر لجميع هذه الأمة يا رب العالمين. اللهم اشف جميع المرضى يا أرحم الراحمين. اللهم اشف كل مريض يتألم ولا يستطيع أن يتكلم. اللهم يا حي يا قيوم، اللهم يا حي يا قيوم، إنا نسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إنا نسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إنا نسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم يا حي يا قيوم بك نستغيث. اللهم يا حي يا قيوم بك نستغيث. اللهم أصلح لنا أعمالنا، اللهم اصلح لنا أعمالنا واغفر لنا ذنوبنا ويسر لنا كل الأمور يا رب العالمين. اللهم ارفع الغمة عن كل هذه الأمة يا رب. اللهم انهي فيروس كورونا عن كل العالم يا رب العالمين. اللهم انهي فيروس كورونا عن كل العالم يا رب العالمين، واشف كل مريض به يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم كل ميت، اللهم ارحم كل ميت مات بهذا المرض واحتسب أجره عندك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. أعطي لكل إنسان سؤله، أعطي لكل إنسان سؤله يا رب العالمين. رد كل غائب إلى أهله، رد كل غائب إلى أهله، وارفع الظلم عن كل المظلومين يا رب العالمين. اللهم اشف جميع المرضى يا أرحم الراحمين، مسلمهم وغير مسلمهم يا أرحم الراحمين. اللهم يا رب العالمين، يا خالق السماوات بلا عمد، يا خالق السماوات بلا عمد، يا من أنزلت المطر وقال نبيك صلى الله عليه وسلم إن وقت المطر فيه دعاء مستجاب. فاللهم إنا دعوناك كما أمرتنا، اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا يا مولانا كما وعدتنا. اللهم يا حي يا قيوم، اللهم يا حي يا قيوم، أغث كل من يطلب منك الإغاثة يا رب العالمين. اللهم يا رب العالمين، إنا نسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إنا نسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إنا نسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم يا رب العالمين، ارزق الناس أجمعين بما يطلبون من فضلك ورحمتك يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وتجاوز عن سيئاتنا واغفر لنا ذنوبنا ولا تمتنا إلا وأنت راض عنا. اللهم لا تمتنا إلا وأنت راض عنا، اللهم لا تمتنا إلا وأنت راض عنا. اللهم احشرنا مع نبيك ومصطفاك، اللهم احشرنا مع نبيك ومصطفاك، اللهم احشرنا مع نبيك ومصطفاك. اللهم يا حي يا قيوم ضمنا إلى رحمتك. اللهم يا حي يا قيوم ضمنا إلى رحمتك بفضل جودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.